السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو ديال اليوم عبارة عن فقاس بالمشماش والقرقاع والشوكولا. فبقاو مع لا فيديو حتى الاخر باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير، فهو سهل ومختلف على الفقاس اللي كنعرفوا. دونك كنديروا نورمالمون الزنجلان مع اللوز. هاد المره غادي نديروا القرقاع بالمشماش والشوكولا. خليكم على فيديو حتى الاخر باش تشوفوا الطريقه التحضير والطريقه باش ملي تكونوا كتقطعوه ما يتهرش لكم. دونك كلشي كاين في لا فيديو، تفرجوا حتى الاخر وفرجه ممتعه. دابا ندوزو لطريقه التحضير. غادي نحتاجو 2 بيضات كامله، يعني بالبيض والصفر ديالو، وغادي نقبصه د الملح، نصف كاس ديال الحليب، نصف كاس من الزيت، كاس عنبه ديال سكر كلاصي، ونصف كاس ديال الزبده مذوبه. هنايا تخدموا ديال العبار ولا تخدموا بلا بخيغي اللي عندكم موجود. 2 فاني وخماره والدقيق حسب الخليط. دونك غادي ندوزو اول حاجه. غادي نخدموا السكر مع الزبده. دائما كنبداو الا كان السكر والزبده كنبداو بهم نخدموهم مزيان عاد باش كنزيدوا العناصر الاخرى. هنا جربت لا فيديو غير باش ما يجيش طويل. دونك هنايا غادي نزيد نصف كاس من الزيت المائده، وغادي نخدموهم مزيان وصافي. هنايا غادي نزيد 2 بيضات، وغادي نزيدو قبصه من الملح، وغادي نخلطو كالعاده، وغادي نزيدو نصف كاس من الحليب، وغادي نضيفو ايضا 2 ديال ساشي ديال فاني، وهنايا غادي نزيد الدقيق حسب الخليط. يعني دائما بقاو تزيدوا بشويه بشويه حتى يتجمع معكم. هاد الفقاس هذا راه كيجي هو شاد راسو شويه، حيتاش مازال غادي ندلكوه بالدلاك باش غادي نضيفوا ليه دوك باش نضيفوا ليه المشماش والقرقاع. يعني غتبقاو تزيدوا في الدقيق حتى يبان لكم التجمع، يعني تقريبا بحال العجين ديال الصابلي. هنايا غادي نزيد خماره ديال الحلوى. هنايا راه غير نسيتها ما درتهاش من الاول، تقدروا ديروها قبل ما مع الدقيق. وصافي من بعد كيتجمع لينا الخليط مزيان بهذه الطريقه هذه. ما بغيتش نطول لا فيديو. قسمته هنا على 3 ديال على 3. صافي هنا ما كنخليوه لا يرتاح لا والو، راه ديك الساعات كنخدموا به. دونك هنايا غادي نوجد غنكون موجده ديجا المشماش، غنكون قطعته طروفه صغار، وهنا المشماش المجفف، وهنايا القرقاع، وهنايا الشوكولا قطعتها بقطع صغيره. هنايا الشوكولا اختياريه، غير انا كيعجبني الشوكولات، بغيت داك اللون باش يعطي فيه داك اللون زوين. دونك هنايا غادي اول حاجه غادي نشدو العجين، غادي ندلكوه هنايا بين 2 ديال هنايا ورق الطهي،
باش تسهل علينا ما يلصقش معانا. وصافي هنايا كنحاولوا ندلكو بالمدلك بحال هاد الطريقه هادي. يعني تقريبا كديروا على شكل مستطيل، حاولوا ديروا على شكل مستطيل باش ملي تكونوا كديروا هذوك القطع ديال الكركاع والمشماش يجي مقاد حتى في الجناب. وصافي هنايا كادين نشدو بيض بيضه، هذا بيض بيضه كنخلطوه شويه هكذا باش يسهل انني نقاد نديرو به ندهنو به. غادي ندهنوه بشيشيته ولا اللي عندكم. وصافي هنايا باش غير هاد البيض البيض الدور ديالو باش يخلي هاد المكسرات هادو يلصقوا. دونك غادي نشدو الكركاع، غادي نديرو واحد السيفه ديال الكركاع بهاد الطريقه هادي. وايضا غادي من موراها غادي ندير التستيفه ديال الشوكولا، ومن بعد غادي ندير ايضا المشماش. هنا تقدروا ديروا اي حاجه الا عندكم الزبيب، تقدروا اي مكسرات عندكم ديروهم، تقدروا ديروا عكاجو، تقدروا ديروا اللي بغيتوا. هنايا هاد المشماش زاف عطاه واحد اللون زوين، جا فيه زوين. وصافي هنايا كنستف كاع هاد المكسرات هذيك حتى كنسالي كامل عاد باش كنديروا هاد الطريقه هذه كيف ما موضح في لا فيديو. ما كنحاولوا ندوروا بهاد الطريقه هذه، وكنحاولوا نبركو شويه باش يلصق. وصافي من بعد ما قديته غادي نشد ايضا عاوتاني بيض البيض غادي ندهنو باش غادي ندير باش غادي نلصق فيه اللوز ايفيلي. دونك غادي ندير اللوز ايفيلي بهاد الطريقه هذه، وغنحاول ندخل فيه هاد اللوز كامل بهاد الطريقه. وحاولوا تقدوهم باليد باش يجي كاع الجوانب يكونوا فيه هذاك اللوز. وصافي كنستمروا بهاد الطريقه وحتى غادي نسالي كاع العجين اللي عندي. وصافي راه غادي ندخلوه الفران ان شاء الله باش غادي غير يتصهد شويه، يعني غير كيف ما كنديروا في القاص عادي، غير يشد راسو. يعني تشدوه صافي يكون شاد راسو هكذاك، غتشعلوا ليه من التحت بحال الفقاس العادي. ومني طيب ملي يشد راسو من التحت تشعلوا ليه ايضا من الفوق يشد راسو صافي وكتخرجوه. وانا غادي في هنا راه غادي نخليه يبات ليله كامله عاد باش غادي نقطعوه هكذا، ما غاديش كيرتاح على خاطرو باش ما كيعذبكمش في التقطاع. وصافي هنايا من بعد ما ساليت كاع الفقاس اللي عندي، غادي ندخلوه مباشره الفران. راه هو كيتزاد في الحجم حيتاش كنديروا فيه خماره.
وصافي هنا من بعد ما خرجناه في الفران كتشوفوه بهذه الطريقه هذه، راه خليته يبات ليله كامله وغطيته بواحد، غطيته بشي زيف يكون فازق بالماء باش هكا يسهل في التقطاع. دونك هنايا من بعد ما خليته ليله كامله كيف ما قلت لكم، هنايا الطريقه ديال التقطاع هو هذا، هاد الترونشوار هذا راه كيتباع في المكتبات، هذا مع كيكون ماضي يعني كيقطع لك الفقاس بلا ما يتهرس بسهوله. غير شريوه راه رخيص في المكتبات وخبيوه خليوه لهذا الغرض هذا ديال سيرتو هذا مع الفقاس كيجي رائع صراحة وكيهني يعني كتهناو من انكم تخافوا انه يتهرس ولا شي حاجه. وصافي من بعد ما كنقطعوهم كاملين شفتوا كيفاش كيجيب بداك المشماش كيبان فيه داك المنظر كيجي فيه غزال. صافي ومن بعد هنا ملي كنقطعوهم كاملين صافي غادي نديروه في الطاوه وغادي نردوه للفران باش يتحمر شويه. وصافي هنايا من بعد ما ستفت الفقاس هنايا في الطاوة غادي ندخلو الفران باش يتحمر من التحت ومن الفوق. يعني هو راه ماشي كيتحمر بزاف، المهم كتشوفوا انه صافي شاد راسو يعني اون فوا كيشد راسو يعني كتجي فيه ديك التقرميشه صافي راه كتخرجوه من الفران. وصلنا لنهاية الفيديو، نخليكم مع فيديو اخر ان شاء الله. وهذا هو الفقاس كيجي بهذه الطريقه هذه، فجربوه راه غادي يصدق معكم وبصحه والراحه.